What's up, what's up, what's up l'équipe, مرحبا بكم. J'espère que راكم لاباس. شحال مازالكم من المغرب؟ واحد 10 دقائق 20، نونسكم شوية حتى الآذان. ترى ما حبش يخلص. J'espère que راكم لاباس. نديكم الدورة في الحومة اللي يبيعوا la crème، ماشي la crème، يبيعوا ال sorbet، غير ال sorbet. و les sorbets اللي يبيعوا les goûts tropical، genre يبيع لك mangue، ananas، piña colada، حوايج هكا، coconut. يصوروا مليح. كنت نعرف واحد يخدم في dépôt تاع la crème glacée، يحكي لي باللي اللي يخدم معاه مرتو تبيع هكذا في شريطه، ما تسحق لا كارطه لا والو، هكذا وحدك شريتي شريطه وخدم، راني نحوس عليك. يعني هذا هو ال charme تاع الامريكان، شغل اخدم ما تسرقش. في l'Europe يزيروا عليهم يزيروا عليهم حتى الناس تولي تسرق باش تعيش. شغل لهنا ما على بالهمش، يشوفك تخدم ما يقول لك والو، الدولة ما يحوسوش كاع عليك. المهم تشري هذوك البيادن بدون واحد يخرج لها شحال قال يخرج 30 دولار تربح في البيدون، لا 50 دولار، لا نسيت، حنا نديروها 30 في ال minimum. شريطه فيها 5 بيادن، 3 fois 550 في النهار تبيع اكثر من بيدون. بس هو يقول pot صغير هكا. لا لا، قال لي تبيع البيدون ب 70 دولار، وهو يبيعوا لها في l'usine في ال dépôt واقل 13 ولا 14 دولار، ما تربح les environs تاع 60 دولار في البيدون. واش راك خويا؟ والله ça va ça va الحمد لله. ليس بعد نص ساعة من نعامة، تحياتنا الناس النعامة، مازال شوية نص ساعة. ما كاينش اللي معنا بزاف الغاشي، باين بلي راهم راقدين لا راهم يطيبوا. ماذا بكم بارطاجيو ال live، انفيتيو الناس، نديرو جولة. حنا حنكملو direct نخرجو على la rivière، نريحو شوية في ال parc. كاش كاطو؟ والله ما كان والو. لا راني في الحومه تاع l'Amérique latine، يديروا هاد الانواع تاع الكاطو، عندهم واحد الكاطو بنين، نستنى نوريه لك، بنين بزاف. كاين زوج، كاين هذا يجيب l'ananas، شوف نسكت شوف just a moment، وكاين هذا يجيب الحليب. هذوك هما الزوج les meilleurs. الاخر شغل مسكوتشو ويديروا له l'ananas وجي jus تاعها تطلقوا ويشربوا البيسكوي هذاك تولي بنينه. ال deuxième tres leches يجي كيما البابا، شغل كيف كيف مسكوتشو imbibé بالحليب، عيط لها tres leches parce que يديروا فيها ثلاث انواع تاع حليب، حليب تاع noix de coco، حليب تاع اللوز، وحليب troisième ما بيش شنو essentiel، حليب تاع الحبوب الجافه، هذا اسمه المكسرات، ماشي حليب تاع البقرة ولا لا لا، ما بنين مليح. يدوروا les pompiers حواسه هذاك. دوك يجي الصيف les bouchons incendie هذاك تاع من يخرج منها الماء كاع يفتحوهم في الصيف، واحد l'ambiance. ياسو والله غير انا ثاني ال live تاع العام اللي فات ما شفتش كاع كيفاش جاز رمضان العام اللي فات، نكذب عليك نسيت كاع كيفاش جاز رمضان تاع العام اللي فات. كنت نسكن في هاد الباطمه اللي في ال coin هذه، كنت نسكن هنا وعندها عامين شعلت فيها النار كبيرة، النار شعلت في ال sixième و cinquième étage، والباطمه هذه قديمة تسمى الضالة تاعها الارض وين تمشي حطب ماشي béton. يعني على كل حال في امريكا ما يكولوش ال béton c'est rare، l'essentiel النار تم هبطت. على كل حال كي جيت انا fin journée جيت باش ندخل للدار، لقيت les pompiers غالقين كاع ال secteur 18 ساعة باش طفاوها، قريب 24. كي جيت بديت نحل في les pompiers، قلت له خليني ندخل ناخذ صوالح، parce que النار كانت شاعله. ال bâtiment جا شغل la forme L من façade، من façade. انا كنت في la façade اللي مشعلتش فيها، بصح هكذاك الماء هبط لها. بالك 18 ساعة وما يرمي عليها الماء باش تطفى. الماء يهبط ماشي غير لل rez-de-chaussée، يهبط inonder الدنيا. L'essentiel دخلت، انا كنت دار في بالي نار صغيره، دوشت ورقدت، ويجوا يخبطوا لي في الباب، خرجوني. كي جاي يخبط في الباب بديت نزرب، رفدت sac à dos منا، خبيت حوايج هكذاك، شريت بيا لكاليفورنيا ورحت. شفالو Uber، قاعد نهضر مع الشوفير، قال لي mais تمرد، باطيمه شعله فيها النار، رايح vacances. واش حندير؟ نريح نتفرج الباطيمه، النار شعله فيها، vacances ربي يرحمها كي نولي. خير فتح حوايج de valeur تاعي، لا كان تحرقوا لبسات تحرق على روحها، لبسات تخلف. بعد قعدت تما سمانه وعاود وليت ambiance تاع سيامك. عبدو واش راك؟ جيروم دينا shopping خويا. والله ال shopping لهنا ما كانش حوانت قدامي، شغل انا بلاصة قدام parc. بصح فكرتني، لازم بعد نروح نشري اللبن. لي كلابهم كيفاش مدلل، كي ما يحبش يمشي ما يمشيش، حاب يروح منه. كلبو مدلل هو اللي يسوق مولا. لهنا الحومه هذه اسمها Riverside Drive، طلع على la rivière. صح فطوركم ايت هما عالي عالي. انت زاد حبيبي، احنا مازال رمضان، مازالت المغرب على كل حال. جاز بالكورونا حالم، لا ما فهمتك. كورونا هنا ما عادوش يهضروا عليها، كاع الناس خرجوا شغل respecter، يقول لك البس ماسك تلبس هالسوا، الناس كرهت صيبها. وزيد en plus هم يهضروا بزاف على ال vaccin، كاع الغاشي vacciner، خاطش امريكان يتبعوا في واحد la politique تاع دوك تاع تزرب تvacciner تزرب تخرج، ما تفاكسينيش نبقاو غالقين. كي شافوا الغاشي بدا يفاكسيني بداو يفتحوا. دوكا باش يصح لك vaccin et rendez-vous. بصح مين داك في الليل، ماشي في الليل، العشية، les centres de vaccination تجوز عليهم تلقاهم يعيطوا لك، يقول لك روح نفاكسينيو لك، ما نسقسيوك شكون انت لا واش كاين لا والو، روح نفاكسينيوك. على جالاش؟ Parce que ال vaccin يكون في congélateur، une fois يفتحوا الباطا لازم يفاكسينيوك في هذاك النهار، ومين داك بنادم يكون شايد rendez-vous ما يجيش. سهيل لار ça va ça va الحمد لله. سليمان how's your day؟ It is going، it is hanging. عندي خالتي في استوريا. محمد بزاف الناس les Algériens يسكنوا في استوريا، انا استوريا تجيني بعيدة، شغل فيها ambiance مليحة بصح نعجز نروح لها. رحت لها عندها 2 jours، درت لكم live من تما وتكوبا وحده، deux fois يتكوبا. شريت قلب اللوز وميلفاي. الساب والساب محمد راك فيها؟ لا لا ماشي استوريا هذه، اللي هنا رانا في هارلم، انا في مانهاتن. هذاك Washington Bridge، انت ما تدخل نيو جيرسي اللي en face هذيك نيو جيرسي. دوك ندخلوا ال parc مليح تبان la vue شابه. سامح الله يسلمك حبيبي، توحشك الخير، صحة وبركة. مليحة تاع امريكا بزاف، غير مثلا المهم ما فيهاش اعراض. كاع راهم يفاكسينيو في فايزر، ياه كاع راهم يفاكسينيو في فايزر وموديرنا، ما جابوش الاخرين. شنو ما يسحقوش يجيبوا، عندهم فايزر. انا اللي يخدم معايا رحت معاه، كان حكم rendez-vous في واحد la pharmacie، راح دخل vaccina، ركبنا في ال fourgon عاود ولا الخدمة sur place. كي كنا مولين في الطريق قال لي نحس la gorge تاعي ناشفة، قال لك شغل قراج محي يحكموني. من بعد دخل حق الخدمة ما به والو عادي، ولات راحت له هذيك la sensation شغل هذا ما كان. واحد اخر ثاني يخدم معايا دار، قال لي aucun effet secondaire، قال لي برك في الليل وجعني كتفي من داروا له l'injection بعد خلاص. كي تهبط كي شفت الهليكوبتر هادي تفكرت Statue de Liberté راهي من لتحت كاع. كي تروح ل Statue de Liberté تشوف واحد المنظر شباب بزاف، bon هما مدايرينو les touristes بصح تحس بواحد l'ambiance هكا. ايوا كي شنو باش est-ce que قال لكم عليها من قبل ولا شتا، les hélicoptères تاع العسكر Black Hawk، لقى ثلاثة يبقاو يدوروا فوق la Statue de Liberté، يقول لك راهم يبروتيجيو في la liberté. شغل واحد هكا تمد واحد الشارة هكا، شغل Statue de Liberté، انت راك في la Statue de Liberté و les hélicoptères تاع l'armée يدوروا عليك، ما يحبسوش، وماشي عاليين، شغل كي يجوزوا شغل هابطين. واش درت فطار؟ شهينا شوية ياسو، ولا راكم نقول لك تضحك. البارح اللي نخدم عنده خدمنا، هو كي نخدمو في ال week-end نديرو باربيكيو. هالخطره دار باربيكيو، جاب الحوت l'espadon وواحد الحوته اسمها الله نسيت كاع كيفاش اسمها، censé حوته ماشي كبيرة بصح l'espadon كبير، شغل جاب filet تاعو. كي جابو prépara قلت له تسمع راني صايم، قال لي ولا غير نسيت، ايا préparé à emporter، مد لي stock تاع ماكله، سباغيتي بالكروفات والحوت هذاك اللي صيدو وليدو، عنده وليدو راح يصيد، بصح ما يصيدش بالشبكه، يصيد تاع pour le plaisir، عنده بابور هكا يخرج لل large وبالصناره يخرج، كيما تشوف في الانترنت يوتيوب، شغل يروحوا لل large عنده fauteuil قاعد لاصقه فيه canne à pêche ويطلع حوته كبيرة، ça dépend يقدر يطلع وحده thon، يقدر يطلع espadon، يقدر ça dépend راهو يصيد. وشنو هذوك يعسوهم شغل ما يخليهمش يصيدوا quantité كبيرة، parce que ماشي غرض تجاري، غرض من باب الرياضة، شغل هكا يتمتع. قال لي نروحو نصيدو كشما نهار، عنده خاطش بابور يحب الصياده تاع المكسيك واعرين، مزاهين شتم la fiesta mamacita mamacita. شبعتنا قلب الشات، غير الخلايع غير الهف، رمضان وما نخطيكمش. Why don't you join the Algerian intercity at the iftar؟ ادم ما على باليش، نعجز نروح حتى لتما، وهذا شغل باش نهضروا بطريقة حيادية. حاجة واحدة اخرى نعجز ثاني، حاجة ثالثة ما على باليش، انا jamais كليت من عنده، بصح عباش كيفاش نفهمك، شغل كيما خطره صرات لك دخلت كليت في restaurant، كي تاكل تحس روحك ماكش satisfait، الماكلة ما تعجبكش، ومن بعد تزيد تلحق la caisse يعطيك prix اكثر من واش كنت t'imaginer، شغل اكثر من واش تقدر تجي في حاجة واحدة اخرى، في جهة بلاصة واحدة اخرى. Exemple تاكل في restaurant برا، بالك repas يطيح لك 15 دولار، يطيح لك، بعد تروح عند واحد يطيح لك 35 والماكله ما عجباتكش كاع. على كل حال jamais رحت له طاسيلي، بصح كي صراو لك عفايس هكذاك تولي t'éviter، تكون ما نروح ما والو، بالكش ما نهار. نيويورك ولا انجلترا؟ نيويورك. نيويورك. بداو الناس يخرجوا البابر تاعهم les jet ski في الصيف، يجيو هنا يديروا la course تاع les jet ski، يهبطوا من البرونكس، les gens تاع البرونكس يشيروا بزاف les jet ski ويديروا بهم la course في الماء هنا، يجيو هنا يعاودوا يطلعوا الفوق. ياسو الله يسلمك، لا الحوت كي تاكلو لا يمدلك l'énergie. تحياتنا ناس معسكر. صالح وش راك لاباس؟ صح صيامك، باقي 10 دقائق خلاص كملوهم معاكم حتى نشوف ال nombre تاع الناس اللي يتفرجوا ولا zéro، نعرف بلي اذن عندكم تاع كاع راكم هربتوا. هذا نهر yes rivière، Hudson River. خطرة شريت ticket بابور لتحت ferry، يدي هذاك يمشي في الخريف، parce que لهنا الخريف الشجر يوليو orange، يوليو حماره، الغابة كامل تولي orange حمراء. من التحت طلع بيا حتى الفوق كاع، trajet تاع 4 سوايع ونص، 5 presque. يمشي بالعقل بصح ما يزربش، باش تشوف شحال les ponts اللي يجوز عليهم. مع العلم انه نيويورك State، ولاية نيويورك، هي الولاية في امريكا اللي فيها بزاف les ponts، parce que الفوق فيها بزاف les rivières، كاين بزاف. عماد وانت زاد حبيبي، les Turcs عندهم ماكله بنينه، les Turcs ملاحة، عندهم ال soupe تاعهم مليحة. صح فطورك. في قلبي dédicace في هاد البلاصة حبيبي، ان شاء الله حبيبي. ما عنديش باش نصور تليفون واحد اخر. okay سينا كندا، تحياتنا ليك من ناس كندا. واش بدا يسخن شوية عندكم الحال؟ لا مازال البرد؟ j'espère que راكم لاباس الفوق. حنا اليوم climat fort بزاف، مغيمه بصح هايل. سلام استاذ سليم. عجبتني تاع الاستاذ سليم، انا anti قرايه خاطيني. هذاكم علاه نيو جيرسي جاية فارغة، ما فيهاش بزاف البنيان، كي تشوفها هكذا ما فيهاش بزاف par rapport نيويورك اللي كي دور تشوف غير الباطيمات وشغل ما كانش كاع ال vide، كلش مبني. ما كانش على بالي حتى نتسقسيت. هذاكم بلي نيو جيرسي لهنا كي تشري دار تخلص عليها la taxe، يعيطوا لها property tax، شغل la propriété تاعك تخلص عليها les impôts. كل ولاية عندها les impôts تاعها، شغل شحال تخلص. نيويورك نيو جيرسي، يعني نيو جيرسي هي اول ولاية في الماريكان اللي la taxe تاع العقار غالي في الماريكان كاع، هي الغالية فيهم. شغل كاين بزاف ناس قلت نخدم في نيويورك parce que salaire مليح، بصح نسكن في نيو جيرسي ويشري دار في نيو جيرسي. انا نشوفها شغل تنقص في الطول وتزيد في العرض. تشري دار في نيو جيرسي ال prix presque كيما نيويورك، بصح هي complète تخلص عليها les taxes عاليين على نيويورك. شمال منهاتن رانا فيها، Upper Manhattan، بصح هنا رانا في ماهيش، رانا قدام برودواي لهنا، هادي West Side Highway، هذيك l'autoroute، ومن بعد تجي Riverside Driveway. بصح من بعد الفوق ما يبيش Cooper Street، بالك الفوق في Inwood parce que مازال تطلع. نيو جيرسي ولا غير حتى نيويورك الدنيا زاهيه. شوف ما كانش العنف ولا هكذا، قال ماشي safe فيها حتى الامان. بصح شنو ما كانش الديار بزاف، يعني نيويورك سيتي ورانا هنايا منهاتن، كوينز، كوينز فيها ديار، بصح منهاتن ما فيهاش كاع ديار، كاع باطيمات. تما اللي حاب يشري دار هنايا لازم يطلع يخرج فوق ال pont هذاك، من ورا ال pont تدخل لبرونكس، كاين برونكسفيل على droite على gauche، تما من بعد يبداو الديار، تما تتنقل الحالة وتولي غير الديار. بصح الديار تما غاليين، تما تكون قريبه من منهاتن غالي. نهبطوا لتحت قرعجو نشوفوا الناس شنو يديروا. هادم حاطين طوابل pique-nique. جاوبني خويا حمزة، ماشي ال message تاعك عاود كتبه. رانا خلي مع سليم صاير واش راك؟ جامايكا قال لك راك تهف. voilà في انوود، يا انوود هاي الفوق terminus تاع ال train. اي نطلع نفطر في كندا. تراجع حبيبي كشما نهار. صح فطورنا، صح فطوركم وما بقى لكمش نتوما. انا مازال الحال هذا وراي 22. داري نهبط الريح لتحت في الحجر هادو les rochers، نهبطو لتحت. كاين اسانسير كاين دراج تشوفوا. سالم تجي تفطر معانا؟ واش من جهة راكم صاير؟ الا كان نهبط حتى واش من جهة، واش من جهة؟ كنت نخدم ال A train، ياه قدامي parc كبير، ال parc كبير Cloisters. هذاك ال parc كي تدخل داخل كاين هذاك ال château كبير تاع the fort، راح لي اسمه، تبع ال Cloisters لاصق فيه. هذاك ال fort هذاك بكري كانوا كي كانت la guerre مع les Anglais كانوا من تما يبومبارديو من هذاك ال fort، يتيروا بالمدافع. وكانت كاينه في واحد ال village الفوق في نيويورك. داروا سلسله من جهة حتى لنيو جيرسي، وهذيك السلسلة تحت الماء. كانوا كي يسمعوا بلي البابور راهم هابطين تاع العدو، شغل يزربوا يكسلوا السلسله، تتكسل، والبابور يكونوا هابطين يزربوا، بابور تاع بكري حطب، شغل تقطعهم السلسلة يغرقوا. تاع من بعد نحاوها السلسله. هذيك جاية في واشنطن Fort واقيل فوق ولا دوكا musée. شوية خويا زيك ولا ça va ça va الحمد لله. بصح ambiance رمضانيه، غير هادو بركم ياكلوا، راهم يفطروا معاكم، هم يتبعوا فيكم. رشيد what's up what's up. Inwood معمره ب les latinos، yes. اي بدات تتبدل شويه، صدموا عليها les blancs، بدات راهي en transition، بصح فيها les latinos والغنى تاعهم كل وقت à fond، من juste تسمع le même rythme تاع la musique ما يتبدلش، عندهم موسيقى standard، تم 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 تم، هما هكذا كيشطحوا السكرة حتى 3 تاع الصباح. مش من 3 تاع الصباح يباتوا برا، تجي 7 تاع الصباح مازالوا دايخ في الطريق. راه اذن صحة فطوركم، تحياتنا لكم الناس اللي رحتوا تفطروا، صحة فطوركم. I miss you man. Rashid, miss you too bro, it's been a long time. J'espère que راك لاباس and everything is alright. نهبطو في الدروج ونشدو l'ascenseur، نهبطو في الدروج. نعبزو الا كانت تفتح البيبان نهبطو فيها. باكاش ماشي هنا، نهبطو نمشيو، راهي لتحت ما تجي تطلع نهبطو حنا. Faire pique-nique لهنا الصغير، اروح لهنا جيب جامايكا واروح، نجيب لكم seafood سوبا كلش. حمود بوعلام عندي حمود والله. ليك طابله وراي في الشجرة رموها من فوق. الله يسلمك رشيد. انا هذا وين فطنت. بصحتك بصحتك خويا. انا étudiant حاب ندير فيزا touriste، زعما يمدولي حبيبي؟ الا كان ما voyagé عندك passeport فيه دخلات وخرجات يمدولك، بصح الا كان عندك passeport قديم و jamais ما سافرت به ما يمدولكش. يعني هضرتي ماهيش science exacte، يقدر يمد، بصح يعني باش تزيد les chances تاعك لازم يكون عندك passeport ماشي شوية. ليكم واش ما في الطريق قال لك شما ورا ورايح، شغل تدخل من هبط من راك تحت l'autoroute. Ça fait plaisir تشاكا بناو بلادهم، امليك عندنا الحب والعشق الممنوع. Where are you now؟ رشيد رانا هنا في الحومة، هذا اسمه Riverside Park، هذا تاع لي نيطوايو ال parc. هنا الناس يديروا باربيكيو، يجيو يقعدوا، شغل عندك صحابك تجيب شوايه طوابل منا نهار complet تاع هنا خلوه. هما اللي هنا يهبطوا en famille، شغل يقاري ولا هنا من الصباح حتى العشية، والكلبه يدور الشوا الدنيا. Hey what's up buddy. الناس راهم يقراو. نافونسيو للماء. Jamais ريحت في هاد الجهة، toujours ريح ليك كامل نهبط لتحت. اليوم ريحه هنايا برك. خطرة شفالها جبت قرعة كازوز وساندويتش، كنت ناكل هكا مع ال coucher de soleil، وتزلق لي القرعة وطيح ما بين les rochers لتحتها، ما جيت نجبدها وغاضتني شغل تعطشت. واش كي تشوف حاجة تقول لازم نجبدها ولازم نشرب، هكذاك صرات لي. نروح. نروحو من هيك خير، وين ما في الريح. هنا الحجر ماشي كيفاش جاي، راهم جايبين الماء، الشراب، الماكله، الدنيا. هادو ماشي غير سهره، سهره وسحور. الدنيا هانيه والبطيعه وملار هذيك هي صح. وين نريحو؟ راهم دايرين شوية فوق الطابله. خلوي جامايكا، اروح لهنا، عليك بلاصة شابه لتحتها، بصح كيفاش نهبط لها؟ عجزت ندير les mouvements. عليك بال vélo تاع les handicapés. لهنا يلعبوا البيسبول. دوكا مازال ما سخنش الحال اليوم برك هكا، اباك تكون سخانه ما تصحلكش بلاصة، كاع الدخان مشوي منا، الغناء ما يحبسوش، الولاد الصغار يجاراو الفيلوات، شو l'ambiance شابه. Surtout دوكا légalisaو لهم الزطله الزاكات. تولي تنفس الهواء اللي هنا الدوخ. لا راني نصيدو هنا، نريحو قدامهم كاش ما يطلعو حوته. كاش ما يطلعو الحوت بالك. نزلق نجي هابط براسي مع زهري، نعرفو نطيح براسي ما بين زوج حجره تاع نبقى لداخل نغرق هكذا، ال corps تاعي كاع برا بصح راسي تحت الماء. انا ما في نريح في هاد الجواه، شغل الحجر déjà جايين هكا مكسلين، ماشي كيما الجهلي من هيك حجر شغل pointu وتزلق تجي لتحت direct. Oh my God, feels good. ما تقرعيج، لازم l'ambiance، تكريا l'ambiance. خلينا نفطروا ساهلين. انا اذن عندكم صح فطوركم، الناس اللي اذن عندهم صح فطوركم. تخف بلاصة هذيك فيها؟ لا park هارلم. Oh yeah, good stuff baby. هاو يطلع في حوتها. تبان حوتها صغيرة، باك تكون حوته كبيرة كيفاش تضاربوا معاها باش يطلعوها. ولا هنا كاين catfish يجي حوت شوية كبير، حوته واحدة فيها 3 كيلو. ما طلع والو حبيبنا، غير يبيدالي بيدو. والخطره الآخر ثاني في الصيف كنت قاعد هكذا، الماء هكذا calme، بعد ضربه واحدة هاج وحده. بداو les vagues ويضرب partout لهنا، وما كاش كان بابور جايز لا وحده هكا. Nice view. Yeah, it is. Thank you. والله كيما قلت لك خطره طاحت لي قرعه تاع الكازوز، طاحت لي كيما هكا لتحتها وعيت نجبدها، وكانت الحجر اللي قدامها مشمخين جور كيما هكا، وغير نحط رجلي تزلق، نحط يدي نتشمخ، سروال تشمخ، وانا هكذاك تما وين تغنات تاع لازم نجبدها قرعتي تاع الكازوز، راني متشهي الكازوز. المغامرات والمجازفه. في الصيف اللي شابه لهنا بزاف ناس يجيو بال jet ski. الخطرة كانوا زوج قاعدين كيما انا كاني قاعد هو وصاحبو، جاو les jet ski في هاد البلاصة هكا تعمروا، واحد فيهم هضر مع اللي كان قاعد في ال rocher، هضر مع صحاب jet-ski، ما عرفتش قال لهم، قال له ارواح، باقي قال له est-ce que نركب معاك. ركبوا معاه وداه، طلعوا حتى الفوق كاع، واحد 15 minutes عاودوا ولا. Ambiance jet-ski هنا ماشي غاليه، 3000 تجيب وحده، 2000 تجيب وحده. المشكل تاعها بالك وين تحطها برك في الشتاء، هذا ما كان. الا كان عندك وين تحطها في الشتاء جيب وحده. Time to leave. ادم تهلا فرحك حبيبي. لولا الله يسلمك، صحة فطورك حتى كاع la famille. انا عندي راهي 2:30. 2:30. Baby والله راني curieux نشوف est-ce que يطلع حوته كبيرة ولا لا. لا مادام يصيدوا هنا، parce que jamais شفتهم يصيدوا في هذه الجهه. ما في نشوفهم يصيدوا في بروكلين. بروكلين كاين مع l'océan، كوني ايلاند. او كوني ايلاند حلت. لا لا رانا في افريل مازال. كوني ايلاند تحل في مي، غير تحل نروحوا لها. عندي عامين ولا ثلاثة ندير يوم نروح نفطر في كوني ايلاند en face البحر هكذاك خلويه. بصح trajet ساعة ونص باش نلحق للدار في المترو. Essentiel l'équipe، على بالكم رحتو تفطروا، نخليكم تروحوا تفطروا. شكون اللي مازال ما اداش عنده المغرب؟ نزيد نونسكم شوية، نروحوا نمشيو شوية ونونسكم en attendant يأذن. ولا كاع اذن عندكم؟ هاد la rivière وقت فات كانت polluée حتى الحوت ولا ما فيهاش كاع، parce que à l'époque كانوا باش يديروا électricité يحرقوا الفحم، يشعلوا بالنار بالفحم. كانوا مدايرين الزناوات اللي يديروا يخدموا هكا يجينيريو électricité بالفحم، كانوا يرميو الفحم في la rivière. شغل تلقاها usine كيما هاد ال parc، من بعد كيخلصوا يرميو في الماء. مات الحوت كامل وهرب، بوليات. من بعد كي بدات ديفلوبا الحالة ونحاو هذوك الزناوات هادو تاع électricité ولات الحالة نقية، داروا قوانين صارمة باش واحد ما يصيد في هاد la rivière، ما بيش شحال نسنا والو والو والو، ما عندكش droit تصيد. بعد بدات تنقى الماء وبدا يولي الحوت بالعقل، نيطوايوها la rivière على كل حال. بعد دوكا ولا فيها الحوت على حساب الناس اللي نعرفهم يحبوا يروحوا يصيدوا، قال لك ترمي هكا سناره طلع حوته. ثاني نعرفهم يروحوا يصيدوا بالبابور شغل في ال week-end هكا، في ال week-end يديروا خرجه. دقيقة l'équipe هذا نخرجوا les messages، ما كانش يخرجوا. وين هادي ايوب؟ رانا هنا في نيويورك. او train يصوني، كاين ثاني train يجي منا من نيويورك upstate. وهنا مازال الغرب مازال toujours كاين différence ما بين الشرق والغرب تاع واحد 15 minutes. عبد الرزاق مرحبا بك حبيبي، صافي فطورك الله يسلمك. انا صاي فطرت وجيت. هارون مرحبا بك، راك بالخف، الله راك بالخف.